قال لي دير لي هودي، قلت له معلوم chéri، les jolies tu veux، علاش تبيع البيض ب 0 franc 50؟ حبيتي commission des prix تعملنا الشيجي. قال لي صافي اجي غدا نشوفوا، وعطاني واحد الدور فعلا اللي كان في اكادير مومبي. جابوني انجليزي architecte كيسني الرخص، وجا حطو في واحد السهره داكشي زعما اللي غادي يبغي باش يسني لهم اللي بغا. الساعة الانجليزي كنذكرهم ما سنيلهمش داكشي. تبارك الله، الدروجه ديالك متعدد، كدير بزاف انجليزي وهادي، تبارك الله. بغيتك تدير لنا شي امازيغي مستقبلا. ان شاء الله، معلوم parce que المقارد نغصة دي فركي وصوت مغاني اخوه وفي كاسيف كاكي غا كنا غير الصباح يشفى ماشي الى المجموعة ديال الاشياء. ولكني واحد القضية خصنا نضبطوها مزيان وحتى مع المتفرجين ديالنا اللي كنشكروهم، هو انه راه كنقلد من كل حاجة، donc التنقل ما كاينش. ملي كنقلد شي واحد راه معناتها بانني جلست معاه واحد 20 يوم ولا 30 يوم وانا كنشوف فيه غير هو. واش شي واحد اللي ما كتحملوش غتبقى جالس حدا كتشوفو؟ c'est pas possible.